على بالكم باللي حلال من اي جزائري يقبض الكلاش ويقتلكم. ونعاودها لكم، راني في الدوار تاعي، سمعوني مليح. غدوه ان شاء الله، غدوه ان شاء الله، غدوه ان شاء الله راني نهضر. هادو النواب اللي راهم في المجلس الشعبي الوطني، ونقول لكم من دوار قاقزه، بلديه عين مران، ولاية شلف، الجزائر، اي واحد يرفد يده ويبيع قطرة تاع الماء، قطرة تاع الغاز، وقطره تاع البترول شركة اجنبية، من حق اي جزائرية واي جزائري يقبض لكم الكلاش ويقتلكم واحد بالواحد، وانا منهم. سمعتوني مليح، مانيش نهضركم من لندن ولا من واشنطن ولا من جنيف، راني نهضركم من الارض الشهداء اللي جابونا هذا الاعلام، ورانا فرحانين وراسنا مرفوع به في الخارج. ردوا بالكم، c'est un avertissement que je donne à chaque député algérien demain à l'APN. S'ils ont le malheur de vendre de gaz ou de pétrole aux entreprises étrangères, chaque Algérienne et chaque Algérien a le droit d'exécuter chacun de ces députés. Et je vous le dis en toute connaissance de cause. هكاك بتفهموني مليح، باللغة العربية الدارجة تاع الجزائريين وباللغه الفرنسية اللي تريها، parce que على بالي بلي نتوما ولاد فرنسا، وانا نعرفها مليح فرنسا، زدت فيها، تربيت فيها، قريت معاهم، وهما ما يبغوش خير البلاد. وشوفوني مليح في عينيا، وعلى بالك نخاف، ما نخاف لا من الحبس لا من الموت، نخاف من ربي سبحانه برك، وانا نحترم الشهداء ربي يرحمهم اللي حروا هذا البلاد. C'est un avertissement que je vous dis pour la troisième fois. غدوة ان شاء الله يا الناس ردوا بالكم واش ديروا، بالك ما يخلونيش نروح الجزائر، بصح نقولها لكم في عينيكم، ردوا بالكم واش راكم ديروا.